أرأيت شمسا أشرقت تلك السماء تغذو الحياة بنورها تسمو سما ناديتها أنغام صوت هاتف لكنها تأبى بأن تتكلم. أرأيت زهرا في الربيع تفتقت يسبي القلوب جمالها يروي الظما عاتبتها أن طال عني غيابها فوجدتها تأبى بأن تتكلم. وإذا بزاوية هناك تلوح لي وطفلة حسناء تلعب بالدمى خاطبتها لم تمرحين وحيدة لكنها عجزت بأن تتكلم. أدركت حقا بعد ذلك أننا عن الحقيقة قد أصبنا بالعمى. كم من روائع في الحياة ترنو لنا لكنها عجزت بأن تتكلم.